مرحبا، لا تنسوا الاشتراك وتفعيل الجرس ليصلكم كل جديد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أحبابي في الله، معكم أخوكم الراقي أبا الحسين السوسي. أطلق حملة كلنا مع الرقاة الشرعيين. نتمنى أن تجد آذانا صاغية بإذن الله سبحانه وتعالى ودعما كبيرا من المجتمع. أقول لأحبابي في الله، لقد استغلت بعض القنوات المأجورة وبعض الأقلام المأجورة والإذاعات المغرضة بعد هذا العمل الشيطاني الذي قام به أحد السحرة في بركان لتشويه سمعة الرقاة وللطعن في الرقية الشرعية والطعن في كتاب الله وكلام الله والعلاج بالقرآن الكريم. لقد قالوا أنه راقي وما هو براقي، وقد قالوا أنه معالج وما هو بمعالج، بل هو ساحر لا علاقة له بالرقية الشرعية. فلماذا لا تشنون حربا على السحرة والمشعوذين؟ ولماذا لا تشنون حربا على الدجالين؟ ألم تروا غير الرقاة الشرعيين قنوات يقولون راقي شرعي؟ ليس براقي، إنه مجرم. نحن ضد هذا العمل، بل نحن نتمنى من السلطات أن تضرب عليه بيد من حديد، هو ومن لف لفه وانتهج منهجه، كل مشعوذ وساحر. نتمنى من السلطات إقفال جميع أوكار السحرة في المغرب، نتمنى ذلك، ولا نكره بل نتمنى تقنين الرقية الشرعية. نريد، لأن كل من هب ودب صار الآن يرقي بالرقية الشرعية. إذا توقفت الرقية الشرعية ستكون مصيبة عظيمة. الأمراض والأسحار منتشرة، كأنك توقف مثلا المستشفيات وتوقف الأطباء عن العمل، ستكون كارثة بكل ما تحمله من قياس من معنى. ربما أنت لا تعرف قيمة الرقية الشرعية لأنك لست مسحورا، واحمد الله سبحانه. لكن إن كنت مسحورا وتعاني من الألم 24 ساعة، من الأرق، من الخوف، من الفزع، تحس أن مخلوقا داخل بدنك شيطانا يؤذيك يوسوس لك يمرضك، ستعرف قيمة الرقية الشرعية. لكن ما دام أنك صحيح كتمشي على رجليك، راه ما غاديش تعرف بالقيمة ديال الرقية الشرعية. كالذي ليس به مرض، مريض السرطان يقدر مريض السرطان آخر، ولكن الذي ليس فيه سرطان ربما يأتي هذا المرض عادي، لكن لو أصيب به سيعرف المعاناة التي يعاني. فقفوا مع المسحورين وقفوا مع الرقاة الشرعيين، ونحن مع الرقية الشرعية بقوانين وضوابط. أن الراقي الشرعي يخاف الله، لا يتحرش، لا يخلو بامرأة، لا يشترط على النساء أو على الناس المبالغ الكبيرة، لا يظلم، لا يصور المسلمين، لا يصور الحالات، لا يقوم بالمحرمات. هذه هي الرقية الشرعية. نتمنى مشاركة هذه الحملة، وكلنا مع الرقاة الشرعيين في المغرب، والنصر للرقية الشرعية والذل والعار والخزي للسحرة. نتمنى أن تكون بلادنا المغرب خالية من السحرة والمشعوذين والدجالين وكل من يسيء إلى كتاب رب العالمين وسائر بلاد المسلمين. نحبكم في الله، أخوكم أبو الحسين. شاركوا هذا الفيديو، والسلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أحبابي في الله، معكم أخوكم الراقي أبا الحسين السوسي. أطلق حملة كلنا مع الرقاة الشرعيين. نتمنى أن تجد آذانا صاغية بإذن الله سبحانه وتعالى ودعما كبيرا من المجتمع. أقول لأحبابي في الله، لقد استغلت بعض القنوات المأجورة وبعض الأقلام المأجورة والإذاعات المغرضة بعد هذا العمل الشيطاني الذي قام به أحد السحرة في بركان لتشويه سمعة الرقاة وللطعن في الرقية الشرعية والطعن في كتاب الله وكلام الله والعلاج بالقرآن الكريم. لقد قالوا أنه راقي وما هو براقي، وقد قالوا أنه معالج وما هو بمعالج، بل هو ساحر لا علاقة له بالرقية الشرعية. فلماذا لا تشنون حربا على السحرة والمشعوذين؟ ولماذا لا تشنون حربا على الدجالين؟ ألم تروا غير الرقاة الشرعيين قنوات يقولون راقي شرعي؟ ليس براقي، إنه مجرم. نحن ضد هذا العمل، بل نحن نتمنى من السلطات أن تضرب عليه بيد من حديد، هو ومن لف لفه وانتهج منهجه، كل مشعوذ وساحر. نتمنى من السلطات إقفال جميع أوكار السحرة في المغرب، نتمنى ذلك، ولا نكره بل نتمنى تقنين الرقية الشرعية. نريد، لأن كل من هب ودب صار الآن يرقي بالرقية الشرعية. إذا توقفت الرقية الشرعية ستكون مصيبة عظيمة. الأمراض والأسحار منتشرة، كأنك توقف مثلا المستشفيات وتوقف الأطباء عن العمل، ستكون كارثة بكل ما تحمله من قياس من معنى. ربما أنت لا تعرف قيمة الرقية الشرعية لأنك لست مسحورا، واحمد الله سبحانه. لكن إن كنت مسحورا وتعاني من الألم 24 ساعة، من الأرق، من الخوف، من الفزع، تحس أن مخلوقا داخل بدنك شيطانا يؤذيك يوسوس لك يمرضك، ستعرف قيمة الرقية الشرعية. لكن ما دام أنك صحيح كتمشي على رجليك، راه ما غاديش تعرف بالقيمة ديال الرقية الشرعية. كالذي
ليس به مرض. مريض السرطان يقدر مريض السرطان آخر، ولكن الذي ليس فيه سرطان ربما يأتي هذا المرض عادي، لكن لو أصيب به سيعرف المعاناة التي يعاني. فقفوا مع المسحورين وقفوا مع الرقاة الشرعيين، ونحن مع الرقية الشرعية بقوانين وضوابط. أن الراقي الشرعي يخاف الله، لا يتحرش، لا يخلو بامرأة، لا يشترط على النساء أو على الناس المبالغ الكبيرة، لا يظلم، لا يصور المسلمين، لا يصور الحالات، لا يقوم بالمحرمات. هذه هي الرقية الشرعية. نتمنى مشاركة هذه الحملة، وكلنا مع الرقاة الشرعيين في المغرب، والنصر للرقية الشرعية والذل والعار والخزي للسحرة. نتمنى أن تكون بلادنا المغرب خالية من السحرة والمشعوذين والدجالين وكل من يسيء إلى كتاب رب العالمين وسائر بلاد المسلمين. نحبكم في الله، أخوكم أبو الحسين. شاركوا هذا الفيديو، والسلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أحبابي في الله، معكم أخوكم الراقي أبو الحسين السوسي. أطلق حملة كلنا مع الرقاة الشرعيين. نتمنى أن تجد آذانا صاغية بإذن الله سبحانه وتعالى ودعما كبيرا من المجتمع. أقول لأحبابي في الله، لقد استغلت بعض القنوات المأجورة وبعض الأقلام المأجورة والإذاعات المغرضة بعد هذا العمل الشيطاني الذي قام به أحد السحرة في بركان لتشويه سمعة الرقاة وللطعن في الرقية الشرعية والطعن في كتاب الله وكلام الله والعلاج بالقرآن الكريم. لقد قالوا أنه راقي وما هو براقي، وقد قالوا أنه معالج وما هو بمعالج، بل هو ساحر لا علاقة له بالرقية الشرعية. فلماذا لا تشنون حربا على السحرة والمشعوذين؟ ولماذا لا تشنون حربا على الدجالين؟ ألم تروا غير الرقاة الشرعيين قنوات يقولون راقي شرعي؟ ليس براقي، إنه مجرم. نحن ضد هذا العمل، بل نحن نتمنى من السلطات أن تضرب عليه بيد من حديد، هو ومن لف لفه وانتهج منهجه، كل مشعوذ وساحر. نتمنى من السلطات إقفال جميع أوكار السحرة في المغرب، نتمنى ذلك، ولا نكره بل نتمنى تقنين الرقية الشرعية. نريد، لأن كل من هب ودب صار الآن يرقي بالرقية الشرعية. إذا توقفت الرقية الشرعية ستكون مصيبة عظيمة. الأمراض والأسحار منتشرة، كأنك توقف مثلا المستشفيات وتوقف الأطباء عن العمل، ستكون كارثة بكل ما تحمله من قياس من معنى. ربما أنت لا تعرف قيمة الرقية الشرعية لأنك لست مسحورا، واحمد الله سبحانه. لكن إن كنت مسحورا وتعاني من الألم 24 ساعة، من الأرق، من الخوف، من الفزع، تحس أن مخلوقا داخل بدنك شيطانا يؤذيك يوسوس لك يمرضك، ستعرف قيمة الرقية الشرعية. لكن ما دام أنك صحيح كتمشي على رجليك، راه ما غاديش تعرف بالقيمة ديال الرقية الشرعية. كالذي ليس به مرض. مريض السرطان يقدر مريض السرطان آخر، ولكن الذي ليس فيه سرطان ربما يأتي هذا المرض عادي، لكن لو أصيب به سيعرف المعاناة التي يعاني. فقفوا مع المسحورين وقفوا مع الرقاة الشرعيين، ونحن مع الرقية الشرعية بقوانين وضوابط. أن الراقي الشرعي يخاف الله، لا يتحرش، لا يخلو بامرأة، لا يشترط على النساء أو على الناس المبالغ الكبيرة، لا يظلم، لا يصور المسلمين، لا يصور الحالات، لا يقوم بالمحرمات. هذه هي الرقية الشرعية. نتمنى مشاركة هذه الحملة، وكلنا مع الرقاة الشرعيين في المغرب، والنصر للرقية الشرعية والذل والعار والخزي للسحرة. نتمنى أن تكون بلادنا المغرب خالية من السحرة والمشعوذين والدجالين وكل من يسيء إلى كتاب رب العالمين وسائر بلاد المسلمين. نحبكم في الله، أخوكم أبو الحسين. شاركوا هذا الفيديو، والسلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أحبابي في الله، معكم أخوكم الراقي أبو الحسين السوسي. أطلق حملة كلنا مع الرقاة الشرعيين. نتمنى أن تجد آذانا صاغية بإذن الله سبحانه وتعالى ودعما كبيرا من المجتمع. أقول لأحبابي في الله، لقد استغلت بعض القنوات المأجورة وبعض الأقلام المأجورة والإذاعات المغرضة بعد هذا العمل الشيطاني الذي قام به أحد السحرة في بركان لتشويه سمعة الرقاة وللطعن في الرقية الشرعية والطعن في كتاب الله وكلام الله والعلاج بالقرآن الكريم. لقد قالوا أنه راقي وما هو براقي، وقد قالوا أنه معالج وما هو بمعالج، بل هو ساحر لا علاقة له بالرقية الشرعية. فلماذا لا تشنون حربا على السحرة والمشعوذين؟ ولماذا لا تشنون حربا على الدجالين؟ ألم تروا غير الرقاة الشرعيين قنوات يقولون راقي شرعي؟ ليس براقي، إنه مجرم. نحن ضد هذا العمل، بل نحن نتمنى من السلطات أن تضرب عليه بيد من حديد، هو ومن لف لفه وانتهج منهجه، كل مشعوذ وساحر. نتمنى من السلطات إقفال جميع أوكار السحرة في المغرب، نتمنى ذلك، ولا نكره بل نتمنى تقنين الرقية الشرعية.
نريد، لأن كل من هب ودب صار الآن يرقي بالرقية الشرعية. إذا توقفت الرقية الشرعية ستكون مصيبة عظيمة. الأمراض والأسحار منتشرة، كأنك توقف مثلا المستشفيات وتوقف الأطباء عن العمل، ستكون كارثة بكل ما تحمله من قياس من معنى. ربما أنت لا تعرف قيمة الرقية الشرعية لأنك لست مسحورا، واحمد الله سبحانه. لكن إن كنت مسحورا وتعاني من الألم 24 ساعة، من الأرق، من الخوف، من الفزع، تحس أن مخلوقا داخل بدنك شيطانا يؤذيك يوسوس لك يمرضك، ستعرف قيمة الرقية الشرعية. لكن ما دام أنك صحيح كتمشي على رجليك، راه ما غاديش تعرف بالقيمة ديال الرقية الشرعية. كالذي ليس به مرض، مريض السرطان يقدر مريض السرطان آخر، ولكن الذي ليس فيه سرطان ربما يأتي هذا المرض عادي، لكن لو أصيب به سيعرف المعاناة التي يعاني. فقفوا مع المسحورين، وقفوا مع الرقاة الشرعيين، ونحن مع الرقية الشرعية بقوانين وضوابط. أن الراقي الشرعي يخاف الله، لا يتحرش، لا يخلو بامرأة، لا يشترط على النساء أو على الناس المبالغ الكبيرة، لا يظلم، لا يصور المسلمين، لا يصور الحالات، لا يقوم بالمحرمات. هذه هي الرقية الشرعية. نتمنى مشاركة هذه الحملة، وكلنا مع الرقاة الشرعيين في المغرب، والنصر للرقية الشرعية والذل والعار والخزي للسحرة. نتمنى أن تكون بلادنا المغرب خالية من السحرة والمشعوذين والدجالين وكل من يسيء إلى كتاب رب العالمين. وسائر بلاد المسلمين، نحبكم في الله، أخوكم أبو الحسين. شاركوا هذا الفيديو، والسلام عليكم ورحمة الله.